عريس بيروح على المستشفى يوم فرحه وبيكون تعبان قوي، وبيمسك ايد الممرضه بيقول لها ارجوك انقذيني، وبيغمى عليه وبياخدوه فورا على اوضه العمليات. وبعد ما بيعالجوه الممرضه بترفض انها تسيبه لوحده عشان شكلها حبته وصعب عليها. وبعد شويه بتلاقي تليفونه بيرن، واول ما بترد بتلاقي الجمعيه الخيريه بتشكره عشان اتبرع بمبلغ كبير لمستشفى السرطان، وبتعرف ان هو غني وبتفضل قاعده جنبه لتاني يوم. وبتيجي امه بتسالها ابني عايش، وبتستغرب وبتلاقيها كده عايش، انت عايزاه يموت؟ فبتيجي عروسه وبتقول له اوعى تموت دلوقتي، وامه بتقول لها بس انت لسه مش مراته. وبتقول لها ده تعب في اخر لحظه قبل ما يلبسني الدبله، وبتكون عايزه تحط الخاتم في ايده ويلبسه لها عشان تبقى مراته. والممرضه بتزعلها وبتقول لها مش وقته، هو تعبان دلوقتي. وبتقول لها يعني بعد ما يموت مش هعرف اخد دولار واحد من ورثه. وبتعرف ان العيله كلها مستنيه يموت عشان هو غني جدا وعنده فلوس ملهاش اول من اخر. وبتفضل تعيط وتقول يا عيني انت اهلك عايزين يموتوك عشان يورثوك. وبتقول له الصراحه انا ما اعرفكش بس حبيتك. وفي تاني يوم لما بتصحى بتلاقيه مش موجود، وبتستغرب جدا وبتحسب ان بعد ده كله مشي. بس وهي ماشيه بوقفها وبيقول لها انا كنت سامع كل كلمه بتقوليها. وبيقول لها انا عايز ورقه تحبني شخصيا مش عشان فلوسي، وبيعرض عليها الجواز.